السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن تفسير رؤيا الطيور. طبعا الطيور أنواع، ورؤيا الطيور لها أوجه كثيرة زي ما قلنا قبل كده. فالطيور نوع منه اللي هو الطيور الأهلية اللي هي اللي بتتربى في البيوت، خلاص، ودي بأنواعها هنتكلم عنها. والطيور اللي هي المهاجرة، طبعا اللي هي بتيجي من سفر من بلد لبلد، خلاص، زي العصافير وحاجات زي كده، وبيصطادوها الصيادين وحاجات زي كده. دي طبعا برضو هنقول برضو تأويلة واحدة ورا واحدة عشان تبقى عارفين. وفي طيور اللي هي تبقى في الايه، الطيور المائية اللي هي دايما تبقى في البحار او الايه الانهار يعني، واللي بتغطس دي وحاجات زي كده، دي لها برضو لها تأويل تاني، لان في بلاد يبقى فيها وفي بلاد لا. ولكن احنا هنوضح كل حاجة على حدة، خلاص. والاهم في الموضوع كله لازم تبقى فاهمين ان كل واحد ليه تأويل مختلف ولها اوجه كثيرة من التأويل. طبعا هتكلم عن الطيور الأهلية الأول اللي هي بتاعت اللي هي بتتربى في البيوت. ولكن مثلا هندي أمثلة، طبعا مش هنقدر نحصر كل الطيور الموجودة، ولكن هنقول على سبيل المثال كل حاجة كده سريعة عشان الوقت. مثلا فمثلا الطيور الأهلية مثلا زي البط مثلا. البط لما يكون بط كتير، واحد شاف رؤية مثلا بط كتير في البيت، خلاص، فده دليل على مناسبة سارة هيكون في البيت ده موجود. طيب إذا كان في كم بطة، 6 7 مثلا، ده دليل على نساء، خلاص، هيكون موجود على حسب الرؤية. مجرى الرؤية كان إيه الوضع، البط مع الراجل أو مع الرائية أو مع اللي هي صاحبة الرؤية، هيكون الوضع بتاعه كده، خلاص. طيب طيب لو كان في بطة واحدة، واحد شاف رؤية إن هو اصطاد بطة أو ملك بطة، فده دليل على الزواج، ان هو مثلا راجل هيتجوز واحده، سواء كان متجوز او مش متجوز، ولكن خد بطه ده امتلكها لنفسه، يبقى ايه، يكون لو كان واحده يبقى دي امراه، تشير على امراه للزواج. طيب لو واحد تحصل على بط كتير، ده دليل على هو هيتحصل على مال كتير، خلاص. طيب بالنسبه للوز، خلاص، الوز ده برضو بيشير نفس الإشارة، ولكن وجود الوز في المكان بيشير على بلاء أو مصيبة. إذا كان في مكان كتير، خلاص، في بيت، خلاص، وإذا كان صح كمان، يبقى إيه، دي مشكلة، هي تعمل مشكلة، يعني يكون في نوع من بلاء، ولكن الأمر يكون خفيف، مش زي مثلا متخيلين. طيب دي نبذت مثلا الفراخ. الفراخ دي الفرخة يعتبر امرأة حمقاء أرعناء، يعني مشاكسة، مطلش مشاكل، خلاص. والبيض بتاعها طبعا ده ذرية أولادها، وفي نفس الوقت البيض برضه يشير على نكد وتعب. طيب بعض الرؤى اللي هي زي الرؤية مثلا الطيور المهاجرة. الطيور المهاجرة، الطيور المهاجرة كلها بتشير على السفر، إذا حد امتلك منها شيء أو اصطاد منها شيء، فده دليل على السفر. طب امتلك كمية من العصافير أو الطيور اللي هي المهاجرة دي، ده دليل على إن هو هيجيله مال من مكان بعيد، أو هيتحصل على مال من مكان بعيد، أو هيسافر وهيبقى هيكسب مال كتير، خلاص. طيب واحد اصطاد مثلا عصفورة أو طيرة من الطيور اللي احنا بنقول عليها دي، يبقى برضو يشير على الجواز، ولكن هيتجوز واحدة من بلد غير البلد اللي هو عايش فيها، بلد تانية، خلاص. زي مرة مثلا واحد بيقول لي عم الشيخ، أنا حلمت إن أنا كان معايا بندقية وبصطاد، وقدامي عصافير كتير على الشجرة، ومعايا البندقية وعايز اصطاد، فبضرب على واحدة خطأت، ما صدتهاش، وبعدين ضربت التانية أصابت. قلت له تأويلة طبعا ان انت هتتعرف على واحدة من بعيد عن بلدك، تبقى عايز تتجوزها، ولكن ما حصلش نصيب، لكن هتلاقي واحدة تانية كويسة جدا وهتتجوزها، هيحصل في بقى مناسبة. قال لي صح، احنا دلوقتي عاملين خطوبة مع واحدة حصل الأحداث دي. ونفس الوقت واحد واقف بيقول لي برضه نفس القصة، أنا معايا بصطاد، فبضرب في الشجرة فوق العصافير اللي هي المهاجرة دي على الشجرة، وأضرب فيهم، فاخطأت، ما قصدتش، وما كانش غير معايا غير طلقة واحدة في البندقية وخلصت. فببص جنبي كده لقيت في ايه، يمامة اللي هي حمامة كده مثلا، فاخدتها وملكتها.
قلت له انت كنت على علاقة بواحدة خارج بلدك، وبعد كده كنت ناوي تتجوزها، ما حصلش نصيب، ولكن ربنا هيكرمك بواحدة ملتزمة ومتدينة من بلدك. قال لي فعلا كانت في صديقتي في الكلية وكنت ناوي اتجوزها، ولكن ما حصلش نصيب، ولكن لما رجعت البلد خلاص لقيت واحدة ملتزمة كويسة اتجوزتها، فربنا اكرمني، يعني دلوقتي احنا متجوزين. قلت له طب الحمد لله. فبالنسبه للطيور الوضع ده تشبيه، يعني بنوه الى بعض الامور سريعه، لكن لو في حد عنده اي حاجه يكتب وانا هرد عليه. الطيور بقى اللي هي بتاعت اللي هي في المايه، حد نزل في المايه البحر مثلا ومسك طيور او تحصل على طيور، ده دليل على مال كتير ومال حلال طيب. خلاص. طب مسك سمك مثلا، هي مش موضوعنا مش في السمك بس، حاجات كده. لو مسك سمك كتير برضو دليل على المال. طب لو سمكة أو اتنين بيدير برضو على واحدة أو اتنين، لو هو متجوز واحدة هيتجوز واحدة تانية، أو سمكة مثلا يبقى هيتجوز واحدة. خلاص. ولكن الجواز في السمك بالذات نسبة ضعيفة، لكن الأصل فيها إيه؟ هيتحصل إذا كان سمكة على 1000 جنيه مثلا، سمكتين 2000 جنيه مثلا. لو سمك كتير يبقى مثلا 5000 10000 جنيه، حاجة زي كده. يعني السمك بيشير للمال أكتر من الجواز، إلا في حالة السمك البلطي. السمك البلطي للراجل امرأة، والسمك القراميط للست راجل، أو للبنت شاب يعني. خلاص. وبرضه هيحصل نوع يعني الأمور دي كلها حلال، يعني أمور إن واحد يشوف واحدة عايز يتجوزها على سنة رسول، أو واحدة هتتجوز واحد برضه جواز، لكن مفيش اي حاجه بتشير عليها وحشه، لان الطيور دي طيور نظيفه، طيور كلها طاهره. خلاص. ما بتشيرش غير على المال الحلال او الزواج الحلال او الامور الحلال، بس اكتساب لهذا الامر. طبعا دي سرد سريع للطيور وبعض الامور الطيور، ولكن لها اوجه كثيره على حسب وضع الرؤيه او مجرى الرؤيه اللي هي تقاس. ولكن اللي عنده اي سؤال او اي استفسار او اي حاجه من كده يكتب اسفل الفيديو واحنا هنرد عليه ان شاء الله تعالى. مش عايزكم تقلقوا على التاخير، لان كده كده باذن الله انا هرد عليكم، ولكن في ردود كتيره انا برد على الناس، فكل واحد بياخد دور، ما ينفعش انا اسيب واحد وامسك واحد، انا ماسك كده وبتكلم عنهم. وبرضو بفكركم بتنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك والمشاهدات الفيديو مهم جدا. خلاص. واللي عنده اي حاجة يكتب واحنا هنرد عليه. واشكركم على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى حسن الاستماع، واشكركم برضو على اللايك اللي انتوا عملتوه دلوقتي ده، واشكرك جدا ان انت شفت الفيديو كله سمعته، واشكرك على التعليق اللي انت علقته، واشكركم جدا شكرا جزيلا، وجزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.